الفرنسي. الألوان في اللغة الفرنسية: اللون الأحمر روج، اللون الأزرق بلو، اللون الأخضر فيرت، اللون الأصفر جون، اللون البنفسجي فيولي، اللون البينك روز، اللون الأسود نوار، اللون الأبيض بلون، اللون البيج بيج، اللون الكحلي بلو مارين، اللون الأزرق الفاتح بلو كلير، اللون البرتقالي أورانج، اللون الرمادي جري. وكده نكون أخذنا الألوان في اللغة الفرنسية. استنونا في فيديوهات تانية كتير للتعلم من اللغة الفرنسية. الفيديو الجاي هناخد الأرقام في اللغة الفرنسية من 1 إلى 50.